ومنها مسخ القلب فيمسخ كما تمسخ الصورة. نعم. ويصير القلب على قلب الحيوان الذي شابهه في أخلاقه وأعماله وطبيعته. نعم، يمسخ بمعنى أنه تغير حالته، هو يمسخ صورته، لا يمسخ يمسخ إدراكه فيصبح لا يدرك. نعم. فمن القلوب ما يمسخ على خنزير لشدة شبه صاحبه به. نعم. ومنها ما يمسخ على قلب كلب أو حمار أو حية أو عقرب أو غير ذلك. وهذا تأويل سفيان بن عيينة في قوله تعالى: وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. قال: منهم من يكون على أخلاق السباع العادية، ومنهم من يكون على أخلاق الكلاب وأخلاق الخنازير وأخلاق الحمير، ومنهم من يتطوس الطاووس في ريشه، ومنهم من يكون بليدا كالحمار، ومنهم الطاووس في ريشه يعني يكون فيه كبر. نعم. ومنهم من يتطوس الطاووس في ريشه، ومنهم من يكون بليدا كالحمار، ومنهم من يؤثر على نفسه كالديك، ومنهم من يألف ويؤلف كالحمام، ومنهم الحقود كالجمل، ومنهم الذي هو خير كله كالغنم، ومنهم أشباه الثعالب تغوغ كغوغانها. وقد شبه الله تعالى أهل الجهل والغي بالحمر تارة، وبالكلب تارة، وبالأنعام تارة. وتقوى هذه المشابهة باطنا حتى تظهر في الصورة الظاهرة ظهورا خفيا يراه المتفرسون، وتظهر في الأعمال ظهورا يراه كل أحد، ولا يزال يقوى حتى تعلو الصورة فتنقلب له الصورة بإذن الله، وهو المسخ التام. فيقلب الله سبحانه وتعالى الصورة الظاهرة على صورة ذلك الحيوان، كما فعل باليهود وأشباههم، ويفعل بقوم من هذه الأمة بمسخهم قردة وخنازير. يعني وإن لم تمسخ صورتهم الظاهرة لكن تمسخ صورتهم المعنوية، يكون طباعهم طباع الخنازير، طباع الحمير، طباع الكلاب، طباع السباع العادية. نعم. فسبحان الله، كم من قلب منكوس وصاحبه لا يشعر، وقلب ممسوخ، وقلب مخسوف به، وكم من مفتون بثناء الناس عليه، ومغرور يستر الله عليه، ومستدرج بنعم الله عليه، وكل هذه عقوبات وإهانات، ويظن الجاهل أنها كرامة. ومنها مكر الله بالماكر ومخادعته. يحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين سارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون. نعم.